بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اليوم الأربعاء 3/11/2010. نرحب أجمل ترحيب الله يرحب بك بأخونا وصديقنا وحبيبنا، ونحن نتعمد أن لا نذكر الأسماء والصفات، لكن نذكر ليس هناك فرق بين المملكة الأردنية الهاشمية والمملكة العربية السعودية وكل الدول العربية. هذا صحيح. هي أوطاننا، وطبعا المملكة العربية السعودية يبقى لها الخاصية. أكيد. هي يعني الأساس في كل شيء. مكة المكرمة منبع كل خير. منبع كل خير. ونحن نتوجه كل يوم في صلاتنا إلى مكة. فشرف عظيم أنه احنا يكون لنا أحباب وأصدقاء من المملكة العربية السعودية، إضافة إلى أنه احنا نأخذ بالنسبة للإفتاء. أنا بالنسبة لي أخذ بإفتاء اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء في المملكة العربية السعودية لثقتي في هذه اللجنة بإذن الله تعالى. قبل 2.5 تقريبا، سنتين تقريبا تشرفنا بضيفنا، وكان عنده حالة من الإصابة الروحية، وبفضل الله تم السيطرة على هذه الحالة. وطبعا بجوز كان ضيفنا مثل الآخرين بالنسبة للعلاج بزيارة واحدة، ما كانتش الصورة واضحة وما كان خطوط الثقة بينه وبينه مفتوحة. نعم صحيح، هذا صحيح. نعم، فنحن قرأنا وثبتنا الحالة وأعطيناه تعليمات، والحمد لله كان بخير. ونسمع منه يعني جميل انه احنا بعد 2 أو 3 سنوات او كذا سنة نلتقي باخ من الاخوان اللي يعولجوا في طريقة اثبات البينة، واللي قاعدة انه يتم طرد الاصابة الروحية في زيارة واحدة. نسمع ايش اللي حصل وايش اللي بيشكي منه الان في الفترة الحالية اللي خلاه يقوم بالزيارة مرة ثانية للمملكة الأردنية ولا الشيخ عاجل القرآن تحديدا. تفضل شيخ. الله يحييك يا شيخ. اولا الله يبارك نحب ان شاء الله نشهدك انه احنا نحبك في الله سبحانه. احبك الله. الله يجعل محبتنا احنا وانت في الله سبحانه. اللهم. طبعا هو كان في معاناة من اول. نعم. وحاولت امر على قراء في نعم. السعودية. نعم. ما قصروا القراء، قريوا علينا نعم. وبين معنا حالات يعني، وبين معنا شوية تشنجات وصراخ وكذا، حتى أصبح عندنا شك إنه الوضع أكبر من الحاجة يعني اللي الإنسان هو يتصورها يعني. نعم. لجلو يعني وصلنا إلى مرحلة الشك، يعني لا هو سحر ونقول عليه سحر، ولا هو حسد ونقول عليه حسد، ولا هو مس من الجان ونقول عليه مس من الجان. صار في الأمر لبس. حاولت أسأل المشايخ اللي قريوا علي، ما في شخص قال لي أنت تعاني من مشكلة معينة. واحد منهم قال لي قريت عليك السحر وتأثرت، قريت عليك الحسد وتأثرت، قريت عليك العين وتأثرت. فالله كل هالمشاكل موجودة في آن واحد. العفو، صرت مسرح عمليات ما هو. فقال لي حصل بعد المعاناة وكذا بديت اتجه للمعلومات وانه انا ابحث في الانترنت وكذا، فصادفني حالة كان يعالجها الشيخ عايش القرعاني، فجذبني الموضوع وحاولت اتابع. فصار عندي الرغبة انه انا اجي للشيخ واقابله يعني. عملت اتصال، الحمد لله ترتبت الامور وجيت. طبعا ما قبل الشيخ عايش كنت اتوقع انه في سحر، يعني كان عندي 100% يعني ما كان عندي فيها شك. وهذا قبل الوصول للشيخ عايش. بعد ما وصلت للشيخ عايش وشفت الرجل، طبعا انا حاولت اتحرى، ما يعني بامانه ما كنت حدخل على الشيخ عايش كذا، لا سالت تحريت. ما شاء الله يعني بيت على الشارع، باب مفتوح طوال الوقت، مركز الشرطة بجوار الرجال يعني. فهذا شيء يدل ان الرجل سليم ان شاء الله، ولا نزكي يعني. الرجل سليم، وضع سليم يعني. المهم اني دخلت على الشيخ عايش. اللي حصل
انا متصور السحر خلاص، بس هو كنت اتفكر انه ينهي القراءة حقته او طريقة اثبات البينة، يعني شيء اللي هو يعمل عليه ويقول لي انت عندك سحر وكيف علاجه وكيف بدايته ونهايته. فبدينا في اثبات البينة، بدا الشيخ يقرأ في اثبات البينة مزبوط. صار عندي تحريك في الاصابع اللي هم الاطراف الصغار يعني، وثبتت الحركة. وقف الشيخ عايش وقال لي تحب تعرف ايش فيك؟ قلت له طبعا. قال لي انت عندك حسد، انت محسود. فقلت له يا شيخ عايش سحر في سحر؟ والله يا شيخ عايش انا سالتك يا شيخ عايش سحر انا كنت ابغى استغفر الله العظيم ابغى يقول لي فيك سحر وخلاص وريحني. فاتفاجئ الرجل يقول لي عندك حسد. كل هالمعاناه وكل هالالم وكل هالمشايخ وكل هالقراءات اللي حصلت علي، ويعني غير الخسائر غير التعب النفسي، في الأخير ببساطة الشيخ عايش يقول لي، فحقيقة أنا اطمأنيت للرجل الحقيقة. وقال لي كمان عندك النظام الكهربائي في إشكال، وذلك يعود لغلط القراء أو الناس اللي أنت قريت عندهم، لعدم فهمهم للحالة ولعدم درايتهم. هم قروا عليك وللأسف ممكن تسببوا في إشكال ما كان الوضع في فائدة أو منفعة لك يعني. كان عكسي. نعم كان عكسي، العملية كان فيها عكسية. هم قرأوا النية طيبة، الأمور طيبة، لكن عدم الفهم وعدم الإدراك يعني، وعدم تحليل الحالة بطريقة صحيحة، حقيقة هذا يسبب مشكلة يعني. هم قاعدين بدرسوا المسألة من ناحية علمية ومن ناحية ميدانية. هم يأخذوا بالقشور اللي هم ماشيين عليها وما عندهم استعداد للتغيير أبدا. نعم. فلذلك أي خطأ في التشخيص أو في الاعتقاد أو في النية يستغل القرين والشيطان وينفث وتصل إلى درجة النطق. إذا لاحظت كان عندك حركة وكان عندك نطق إذا تتذكر. لا حقيقة هو يا شيخ لا كان في صياح صريخ صرخة. أي نعم. طيب هذا إيش هو الصريخ؟ كان في صريخة خارج عن الإرادة يعني. أيوه نعم. اللي حصل بدأ الشيخ وقري الله يجزاه خير، بالفعل يعني تمم القراءة وقال لي الحمد لله على السلامة. بالفعل أنا قاعد أقول للشيخ بالفعل أنا سلمت، يعني المشكلة اللي أنا أحسها في جواتي ووجداني انتهت الحمد لله. من ذلك الوقت بفضل الله كان الأمر طيب الحمد لله، وكان هناك عدة اتصالات بعدها. أي والله. وكان هناك شكر وشكر لله طبعا. ولكن نحن ما نريد أن نوصله للإخوان والمشككين. نحن نعيد أي أمر إلى الكتاب والسنة. بعض الإخوان قالوا أن الشيطان كيف يخرج الشيطان في جلسة واحدة، ونحن نرد عليهم الله عز وجل أصدق القائل. مزبوط. نعم. قال ربنا عز وجل إن كيد الشيطان كان ضعيفا. هذا قول الله عز وجل. كيف احنا نقوي؟ الأمر الثاني الرسول عليه الصلاة والسلام والصحابة والتابعين والمسيح كان يطرد الجن في لحظة، لم يثبت الذهب والأيام. هذه النقطة الأولى. الأمر الثاني قالوا السحر وقالوا الساحر. كيف نحن ننمي فكرة الساحر ونقويه؟ وربنا عز وجل يقول إن كيد يقول الله عز وجل كيف ننمي فكرة السحر ونقويه؟ وربنا يقول ولا يفلح الساحر حيث أتى. هذا قول الله ليس قول البشر. مزبوط. هنا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فإذا القاعدة الشرعية هي طرد الإصابة الروحية في حينها، إضافة إلى أنه الآن نحن نلاحظ أن الذين يعالجون بالطاقة الحيوية ويقول أن لديهم طاقات مرتفعة عن طاقات الآخرين يقومون ببرمجة بعض الأجسام في حينها. هذا ما لاحظنا. فنحن نقول أن القاعدة ثابتة. نحن عالجنا في أكثر من 5000 أو 6000 فيديو. هذه الفيديوهات تثبت أن الطرد يتم في لحظته. الأمر الآخر هناك من يشككون. الذي يشكك عليه أن يعود إلى الكتاب والسنة. اعرضوا ما نقوم به على كتاب الله وسنة رسول عليه الصلاة والسلام. نحن عندما اتبعنا طريقة إثبات البينة لم يكن لدينا
العلم بأن مجسات الجسم هي الأيدي والقدمين. الآن ادخلوا على اليوتيوب ولاحظوا أن كل العلاجات الطاقية تتم من خلال الكفين اليدين هنا. فنحن الآن نود أن نسمع ما يشكو منه ضيفنا، وحتى نستطيع أن نعطيه الجلسة ونحدد تحديدا إن كان هناك. طبعا أنا بالنسبة للشكوى اللي سمعتها بسمعها مرة ثانية وبدي أشخص برضه قبل القراءة، فتفضل الشيخ. طبعا الحمد لله. طبعا الشيخ أعطانا برنامج احنا مشينا عليه، أذكار وأدعية، وكانت الأمور طيبة جدا للغاية. عبود امشي على الله هناك المسجل قاعد يمشي. كيف؟ امشي غاد اركض. شو هذا؟ فين الشياطين بتوك الجر؟ روح على ابو غاد. بنقص هذا. ما عليك. ملاحظ؟ عند التسجيل جوسيف. هذا هو الحل. وهذا يدل ان الشيطان يجرهم. الله يخليه يستاهل. اللي حصل انه طبعا انت بتقص المنطقه ذيك. لا هذا التداخل بنقص الشيخ، ما في مشكله، توكل. الان اللي حصل الان انا من فتره بديت احس بألم في صدري، وهو عندي المشي لما امشي بسرعه زياده شوي او اصعد درج. فطبعا من خلال تجربتي ومعايشتي للشيخ عايش، طبعا جلوسي امام الانترنت ومتابعه كل الافلام وكل الاشرطه وكل التسجيلات اللي هو يقوم فيها، الحمد لله صار عندي اطلاع كبير يعني. وجدت انه بعض الحالات سبحان الله تكون حاجه وهميه، يعني سبحان الله العظيم، ما للجن دخل فيها ولا احد دخل فيها، هو الانسان نفسه هو يدخل نفسه في حاله ما هي صحيحه يعني. من الهلوسه. من الهلوسه والله يا شيخ. نعم. اي والله. فبديت احس بالالم، فحاولت افصل بين الاصابه الروحيه والاصابه العضويه. انا بديت اراعي انا يعني، وبديت انا احاول اتعامل مع انا بطريقه صحيحه. فاتعوذ من الشيطان اول الالم، وكنت اصبر يعني، واعزم نفسي انه انا ما استسلم، ممكن هذه فكره، ممكن هذه حاجه عابره وتمر، وكنت اقرا على نفسي الحمد لله واحاول ارقي نفسي. مرت الايام وبعدين صار التعب يزيد، الالم في صدري، منطقه صدري صار يزيد، والفحمه صارت قويه، ابغى انفاس يعني. ولما اوقف واحط يدي على صدري وابدا اذكر الله شويه تهدى الامور. ولما امشي يعني صرت في مشكله، رحت للطبيب فقالوا لي انت تروح طبيب القلب. قلت لهم مرحبا. رحنا لطبيب القلب، اعملوا تخطيط يا شيخ عايش. نعم. في الاخير قالوا لي انت انسان سليم، ما عندك مشكله. ايش اللي قال بحالك؟ نعم. عندك القلب سليم، الوضع عندك سليم. تعودت من الشيطان وقمت من عند الطبيب ومشيت. بعدها بايام، شهر وشويه، صارت الحاله يوميه، الالم يومي يزيد. حاولت اقرا على نفسي واتعوذ من الشيطان، يعني انا جواتي متماسك ان الامر ما في اصابه روحيه. نعم. يعني ما في تدخل من الشيطان او من الجن. يعني ليست هناك مماسه او نقول حدود المماسه. ايوه ما في. نعم ان شاء الله. يعني عندي قناعه جواتي ما في. فمشيت الامور في الاخير التعب زاد. اللي حصل بعد رمضان، الكلام هذا قبل رمضان 3-4 شهور، اللي حصل بعد رمضان تعبت مره ورحت للطبيب، ودوني المستشفى وتنومت. طبعا قالوا لي عندنا خلال التنويم والاجراءات، قالوا احنا عندنا اشتباه في القلب واشتباه في المعده، فلازم نعمل لك كشف مبكر، يعني حاجه متقدمه زي نواظير واشعات وكذا. قلت لهم انا ما عندي مشكله. في الاخير طلعت من المستشفى الحمد لله رب العالمين. نتيجه الكشف الان، النتيجه النهائيه بعد ما عملت القسطره وعملت اشعه منظار يعني من الفم، قالوا عندك 2 من الشرايين متوقفه، تمام، وقالوا عندك 1 من الصمامات يرجع بطريقه يرجع يعني اكثر من 50%. فالقرار صار عمليه جراحيه.
يعني فتح للقلب. مرحبا اهلا وسهلا، انا ما عندي مشكله. تمام. حطينا موعد للعمليه، انا حقيقه حاب اعزل حقيقه وللانسانيه ولله سبحانه. نعم. حاب اعزل بين الاصابه الروحيه بين المسألة العضوية والمساله العضويه، لاجل كثير من الناس يخلط في هذا الامر. نعم. وكثير من المعاناه تكون بسيطه يعني، لكن عدم الفهم وعدم الادراك والتجربه هي المشكله، هي المعاناه. فانا جيت هنا يا شيخ عايش، اول شيء اللي نعمل تشيك، الحمد لله نعمل تشيك مزبوط ونقرا قراءه. نعم. عندي توقع لجلو الكلام مش مقنعني يعني، شريانين وصمام وانا انسان عافيتي جيده، اروح واجي شغلي. نعم. فالوضع الان انا بديت اقول لا، ابغى اعمل تشيك، هل في اصابه روحيه ولا لا؟ تمام. هل الاصابه الروحيه تاثر على شرايين القلب؟ تؤدي نعم. هل تاثر على شرايين القلب والصمام؟ نعم، هذا اللي رايحين احنا نجاوبه الان. اي احنا من باب التوضيح للاخوان، هناك بالنسبه للاصابه الروحيه تؤدي الى خلل طاقي في الجسم. الامراض كلياتها تكون نتيجه الاضطرابات الكهربائيه في الجسم. أي مرض يجب أن يكون هناك اضطراب كهربائي في الجسم حتى يتم هناك المرض. الشفاء يعتمد على عملية التوازن الطاقي السالب والموجب. الله أكبر. الآن أثبتنا في كثير من الحالات اللي احنا قرأنا عليها، حالات التصلب والشلل وحتى التوحد في الفترة الأخيرة بفضل الله عز وجل، أنه استطعنا أن نطرد المسبب الروحي ونعمل التوازن الطاقي، أنه الحالة قاعدة ترجع لوضعها الطبيعي بفضل الله عز وجل. طبعا أنا رؤيتي بيحكي ضيفنا أنه هناك سبب قد يكون عضوي أدى للمشكلة، وقد يكون طاقي. الطاقي من خلال النفس، يعني الإنسان المحصن لا يستطيع الجن أن يخترقه، يكون الاختراق هو فكري، لكن العين حق تخترق، النفس تخترق اختراق طاقي كامل. فلذلك نرجح أن تكون هناك مشكلة من النفس. بالبداية التشخيص لا يأتي بنتيجة، ومن ثم تبدأ الأعراض تتحول إلى عضوي تدريجيا وتأخذ مجالها. الآن العلاج بالطاقة، بدنا نرجع احنا للي بيحكوه المعالجين بالطاقة، نرجع للسنة. قالوا وضع الأيدي أو إعطاء الطاقة للعضو بعيد شحنه وبعيد توازنه، وبالتالي هناك في قسم قال يخفف الألم ويسارع في الشفاء إضافة إلى المتابعة الطبية. وهناك من قالوا أن الطاقة العالية عند المعالج تؤدي إلى شفاء كامل. الله أكبر. نعم. نأتي نحن للسنة المطهرة. هناك ثبت أن اللديغ قام الصحابي بعلاجه بصورة الفاتحة والنفث على الموقع، وهذا كان عضوي، والعلاج كان طاقي روحي طاقي. فإحنا الآن بنركز تركيز كامل إنه كل ما أجى فيه من نظريات في الطاقة هي موجودة في الصلاة. الله أكبر. انظر إلى الصلاة، كل ما أجى، كل ما أنا الآن أحمل شهادة الماستر في الطاقة، شهادة خبير ومعالج في الطاقة الحيوية، شهادة خبير ومعالج بالAFT، أحمل الدبلومة من البرمجة اللغوية العصبية، وهناك شهادات في الباراسيكولوجيا متعددة مختلفة. لم أجد لغاية الآن جديد أضيف إلى علومي التي أعرفها قبل أن أدخل في هذه المجالات، إلا أنني اطلعت على التداخل الشديد في موضوع الطاقة بين الشركيات والوثنيات وبين ما جاءت فيه السنة المطهرة، فوجدت ما جاءت به السنة المطهرة هو الأساس وهو الأثبت، رغم أنه الأمور الوثنية قبل الإسلام. فنحن على هذا الأساس نوجه الآن أنه القراءة على الشخص، ممكن أن نقرأ على الشخص ويكون عنده مشكلة عضوية ونقوم بإعطائه جلسات طاقة، وهذه الجلسات تأتي بنتائج، وبرضه نفهمه كيف يعمل جلسات الطاقة لوحده وكيف يعتمد، وبإذن الله تعالى يكون هناك إن شاء الله نتائج طيبة. الله كريم. الآن راح نعطي الأخ الجلسة الأولى ونرى ما هناك. قول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بسم الله في الأرض ولا في السماء وسمع. خلي الأيدي من ركبتين لقدام شيء. خليك مثل ما بس غير أوضع هنا، إنه غير وضع الكاميرا.
فلذلك راح أوقف. الحمد لله يعني صلاتي أنا ملتزم فيها الحمد لله، لأنه ممكن يصير تأخير مثل من النوم وكذا. بس التزام يعني في الصلاة يعني. الحمد لله. الأذكار في الحقيقة الأيام الأخيرة بديت تخفف شوي، بديت تصعب علي، أخفف كذا. يعني هو بدك تلتزم بالأذكار، لأن الحمد لله يعني داخل جسمك ما صار أي نوع من الاختراق. أما الاختراق الطاقي واضح بالنسبة للعضوي، واضح تمام. يعني احنا الآن رايحين نقوم فيه كما يقول عليه الصلاة والسلام: ضع يمينك على ما تألم وقل بسم الله 3 أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. لكن كما قال الصحابي عندما تأفف: أيتبدل القرآن أيتبدل القرآن؟ قاله سيدنا علي: لا يتبدل القرآن، لكن أين قلب عمر؟ فهنا كما قال خبراء الطاقة: قد تنمى هذه الطاقة عند شخص دون الآخر وتكون طاقة معطية. فإحنا الآن راح نعمل بإذن الله تعالى عملية التوازن الطاقي بإذن الله تعالى خارج الكاميرا، لأنه معروفة بالنسبة للكل، وأي واحد بيقدر يدخل ويشوف عملية التوازن في المنتديات. الحمد لله على السلامة، وشكرا لمساهمتك في التسجيل، ونسأل الله الشفاء التام إن شاء الله.